هي الأولى من نوعها، أطول سلسلة بشرية قارئة تحيط بسور القدس. هي المبادرة التي أطلقها شبان مقدسيون بتنظيم من تجمع شبان البلد في محاولة منهم لتسليط الضوء على مدينة مقدسة وحمايتها من التهويد الثقافي والتجهيل الممنهج من قبل سلطات الاحتلال. أكثر من 7000 مشارك، أطفال وشبان وكبار سن، هم أبطال هذه الفعالية، وهم الجند المجهول وراء نجاحها. سامر التساوي من مدينة القدس. وجود اليوم بهذه السلسلة البشرية هي من أجل إيصال رسالة للاحتلال بأن احنا أصحاب هذه المدينة الفلسطينية العربية ومتمسكين بحقنا بالوجود في مدينة القدس. زي ما بنشوف اليوم مدينة القدس منتعشة بوجود أبنائها حوالين أسوار مدينة القدس من أجل إيصال رسالة للاحتلال بأن باقونا هنا. أنا جاي هنا عشان نسوي سلسلة قراءة عشان نوقف مع القدس والأقصى عشان نقدر نحررها. هذا وقد شارك في الفعالية مدارس ومؤسسات من يافا وحيفا والناصرة لتأكيدهم على أن القدس هي عاصمة الدولة الفلسطينية. اسمي مروة محمود علي الصالح من يافا الناصرة. جاي هون مع فرق من يافا الناصرة، جايين نشكل أطول سلسلة بشرية قارئة، وجايين على القدس لأنها عاصمة فلسطين. بدنا نثبت انه باب الخليل عربي ونعبي باب الخليل، كلياتنا نطلع فوق لنثبت انه القدس عربية. الأهداف من وراء هذه الفعالية كثيرة، لعل أبرزها رفع الثقافة في المدن المعرضة للتهويد من خلال فتح مكتبات من تبرع المشاركين فيها. هذا وقد تخلل النشاط فعاليات شبابية كالباركور الفلسطيني والكشافة والغناء. لروحك يا وطني سلام وأرض ميعادا وجسد مكتملا وقيس، يبيعني برتقالا وأنا الشجر. يا وطني طفل ضل رفاة أمه ونادى بكل حنجرته، فداك أمي يا وطني يا وطني. فرغم التهديد ورغم الضغوط التي مورست على المؤسسين لهذه الفعالية، ومع التواجد الكثيف لقوات الاحتلال الذين تسلحوا ببنادقهم، إلا أنها تكللت بالنجاح، وكانت أسلحتهم صفحات الكتاب. يقولون بأن أمة اقرأ لا تقرأ، لكن ها هي أسوار القدس تحتضن بين أحجارها صفحات كتاب بأيدي قرائها. عنان النتشي، مؤسسة هلال الإعلام.